نصيحة لصحاب الحراقة اللي عينهم يروحوا للخارج، دير ال métier قبل وروح قبل تعيش هاني. شوف هذا الفيديو يعطيك الخبر. هذا الإنسان ما عندوش الورق، شوف وين راه يخدم. الشتا بصح ما يطلب ما يسرق. الناس الكل تحوس عليه، ميتي هو الصح إلا بغيت تعيش هاني. هذه تجربة. خدم بدراعهم سيد رجالهم. فوالا هذا هو الكلام الأخير. شوف المهنة تاعك إلا بغيت تعيش بها، ما تجيش راسك فارغ وتحسب تعيش في فرنسا. يلزم لك المهنة وين تعيش، بالكواغط ولا بلا كواغط. شوف هذا السيد وفهم القضية. نصيحة. 57.